Salut, j'espère que vous allez bien. اليوم باش نحكي لكم في الفيديو هذه على le matériel de puériculture. Donc tout ce qu'il faut acheter قبل ما يجي البيبي كيما الفرش والبوسيت وكل شيء. باش نديركم من اكبر انفستيسمون حنعطيك شي لي بتيز اكسسوار اللي حاجات اللي انا شريتهم ولا ما شريتهمش. En tout cas ce qu'il faut savoir وشنو حاجات اللي لازمك تشريهم. دونك جو بونس لي اول انفستيسمون يخمموا فيه لي بارون هو الفرش، معناها البيت تاع البيبي، كو سوسوا باش تعملوا بيت وحده والا باش تاخذ بفرش ومن الاول تحطوا في البيت معاكم في بيت النوم. الفرش يقعد ديما سي ان ماست. الوغ فما عباد يخليو لي بروميي موا ياخذوا فيه ان بتي بيرسو، كو سوسوا لاندو تاع البوسيت ولا لاندو وحده ولا يشريو. فما تويكا برشا دي بيرسو، فما دي موديل اللي يبدا يدرجح وحده، فما plusieurs modèles où les prix نتاعهم bien sûr ils varient selon la marque ou selon la performance نتاع البيرسو. alors انا personnellement خديت بيرسو حطيتها فيه يظهر لي les 3 premiers mois de sa vie. حطيتها في البيرسو بحذايا في البيت. donc après à partir de 3 mois حسيتها بدات تكبر عليه، donc c'était vraiment ولا ضيق عليها وكل شيء. donc نحيت البيرسو وحطيتها على الفرش. نحط لكم تصويره نتاع البيرسو ونتاع الفرش ان شاء الله نلقاها. وبعديك جبت الفرش دونك البيتي حطيت شي لي 6 mois. في à partir de 6 mois je me suis dit que نحب نحطها في بيتها دونك في فرشها. و j'ai commencé assez avec ça m'a pris peut-être نهارين ولا 3 باش استنست وحطيتها في بيتها à partir de 6 mois في الفرش. دونك انا خديت بيت فيها فرش وفيها خزانة وفيها الكومود. دونك فوالا الانفستيسمون الثاني في البيت اللي انا ننصح بها على الاخر اللي هو التابل الونجي. الوغ انا خديت تابل الونجي انتغري، دونك فيها البلان الونجي وفيها كومود، دونك فيها 4 تيروار 4 اقجرة، و en même temps في وسطها فيها البانو. دونك c'était 3 en 1 و c'était vraiment un investissement طيارة على الاخر. surtout تابل الونجي انا حتى لتو معناتها بنتي عمرها عام ومازلت نستعمل فيها كل يوم، فريمون طياره على الاخر، رحمه. خير من تقعد تطبس على الفرش وعلى لونغ ظهرك يوجعك ويسوفي البيبي يبدا يتقلب وكان ولا يمشي عاد هذاك ما نحكيوش، ولا يهرب لك ويدور وكل شيء. الوغ كو تابل لونجي كوميم فيها الحراف طالعين و سا بيرمي دو غاردي زاد البيبي في البوزيسيون هذيك. اون بلوس تابل الونجي تلقى عندك في القجرات وعندك في لي كوان بحذاك، تلقى ديما كل شيء حاضر، كل شيء على ظهر اليد. مشكل ما كاش باش تهزو في الفرش في بيت اخرى. جينيرالمون سي سور باش تنسى حاجه، هي الكوش، هي باش تنسى اون كريم وترسيك تمشي للبيت الاخرى، وكيفاش باش تخلي بيبي وحده. بريف دونك انا بور موا لا تابل الونجي سي ان ماست. دونك مكمش اوبليجي باش تاخذوها كيما انا التابل الونجي وفيها اون كومود وفيها البانو. فما دي موديل بوكو بلو سامبل، فما موديل فيه بلان الونجي ومعاه البانو، وفما موديل فيه جوست بلان الونجي وتنجم تطلع الكومود وحدها وتحط فوقها التابي الونجي هذيك نتاع البيبي وحده. بريف تنجم تعمل بوكو دو كومبينيزون تشوف اللي يساعدك. مي انا فريمون ننصح بها على الاخر التابل الونجي، ننصح بها على الاخر. لو ترويزيام غران انفستيسمون هو البوسيت. دونك قبل ما يجي البيبي سي سور تبداو تشوفوا في لي موديل نتاع لي بوسيت. والبوسيت فريمون انا مجبش ننصحكم معناتها ان موديل بريسي على خاطر سا ديبون دي بوزوان دو شاك كوبل. باغ اكزومبل انا لي بوزوان نتاعي وقت اللي مشيت نشوف في البوسيت حبيت حاجه خفيفه، حبيت حاجه كومباكت صغيره تدخل في المال نتاع الكهرباء ونجم نستعملها وحدي كي نبدا نحوس وحدي ولا في الكهرباء وحدي. دونك خديت ان موديل اسي سامبل، خديت الموديل شيكو سامبليسيتي. وقتها انا مشيت خديتها en 2016 و سيتي لو تو نوفو موديل. حاجه السبيسيال فيه اللي هو يتسكر معناتها اللي فيها اللي هي البوسيت تتسكر وتتحل بيد برك، و فريمون اللي تري ماليابل تري براتيك وخفيفه. وكي نبدا معايا بيبي وساك وبوسيت وكل شيء تسمى معناتها سهل كومون جو في جيري. جو مي الساك في الكهرباء وبعديك بيد برك نسكر البوسيت نحطها في الكهرباء وبعديك نمدها ونحلها بيد برك.
C'était pas un mauvais choix, بالعكس je suis très satisfaite بالبوسيت هذيا. Après فما عباد يحبوا مثلا لي بوسيت الكبار، بوسيت تريو. إذا كان باغ اكزومبل عندكم ثنية اسي معناتها ثنية خايبة وكل لازمك تركز في العجالي، تكون بوسيت فريمون تري روبوست. إذا كان تسكن في بلاصة باردة لازمك تركز زادا تاخد اون بوسيت فريمون بيان كوفيرت وكل شيء. فما لي بوسيت تريو زادا qui sont très intéressantes. Bref, أنا خديت البوسيت هذيا، c'est un modèle tout simple parce que en plus j'ai eu comme cadeau le Maxi Cosi وعندي اللوندو. Donc pour moi c'était pas une bonne idée باش ناخد التريو puisque زايد عندي les deux autres articles. Juste il me restait le poussette donc خليتها un modèle très simple يمشي من naissance حتى شي même 3 ans moi je dirais. Donc c'est très très bien. Après le troisième investissement اللي هو bon أصغر من هذوما اللي هو الماكسي كوزي. زاد كيف الماكسي كوزي à mon avis c'est un vrai must surtout les premiers mois de bébé. خاطر من الاول ماكش باش تنجم تحطو ديريكتومون في البوسيت، ماكش باش تنجم تحطو في الكهرباء في سيجوتو. دونك جينيرالمون اذا كانك تخرج باش تلقاه ديما في الماكسي كوزي. اون بليس الحاجه باهيه فيه الماكسي كوزي، دونك انت البيبي نتاعك باش تحضرو وتحطو في الماكسي وتخرج. و tu n'es en fait بعديك كي باش تحطو في الكهرباء ولا باش تهبطو من الكهرباء tu n'es pas obligé de le réveiller, il est très bien. تحطو تغطيه يبدا بيان اليز، تطلع في كهرباء تهبط تحطو في البوسيت تمشي للدار تخرج من الدار. كي يبدا هو صغير دونك موا جو ديغي من زيرو حتى شي بوتيتر 6 موا حاجه كيما هكاكا. سا ديبون انت والفورم نتاع البيبي، انت والموديل نتاع الماكسي كوزي زاد كيف مي ان توكا لي بروميي موا سي فريمون حاجه يسر بها. فما عباد يل بريفير لا ناسيل معناتها اللوندو اللي موجود في البوسيت. انا جو بريفير الماكسي كوزي خاطر زاد كي نطلع في الكهرباء نحطو نسكرو بسانتور دو سيكوريتي في عود السيجوتو. دونك نمشيو تاويكا للبروشان انفستيسمون اللي هو سيجوتو جوستومون. دونك سيجوتو انا بديت نستعمل فيها بارتير دو 5 موا يظهر لي. وقتها الماكسي كوزي بديت نحسو ضيق شويه على بنتي، دونك جو مي سوي دي الي بوركوا با اسيي لو سيجوتو. اون بليس انا خديت موديل تاع سيجوتو بروفي اللي هو يمشي من نيسانس حتى كشي ل 3 ans. وفيه ان ادابتاتور وفيه ان كوسان بور فوالا باش تكالي راس البيبي سورتو كي يبدا مازال صغير. مي بون انا ما حبيتش نحطها من نيسانس، حطيتها من 5 موا. اي من الاول حطيتها فاس دو على روت وبعديك قلبتها فوالا. دونك بالنسبه لي اللي عنده كرهبه فريمون هذيك لازم حاجه يخمم فيها ويخلي لها ان بودجي باسكو سي فريمون تري امبورطون باش تحط البيبي نتاعك في السيجوتو. سورتو اذا كان انت معناتها تمشي برشا بالكهرباء وتسافروا وتخرجوا من الدار. دونك لو سيجوتو زاد هذيك il faut pas l'oublier. فما زاد الترانزات اللي هو سان انفستيسمون تري انتريسون. تحط فيه البيبي من اللي يتولد. دونك يا دي ترانزات تاويكا دو بلوز ان بلو كونفورتابل، دو بلوز ان بلوز ادابتي للعمر نتاع البيبي و دو بلوز ان بلو سوفيستيكي. معناتها تجي تلقى حتى ترانزات اللي يبدا يترجح وحده، فيه ميوزيك، فيه دي فيبراسيون. دونك فما دي موديل سولون لي بري زيدا فما لي غالي برشا وفما لي ماهوش غالي في المتناول. الترانزات هذه تري انتريسون على خاطر باش تحط فيه البيبي نتاعك بوندون لا جورني كي يبدا فايق. خاطر باش يبدا لا بليبار دو طون راقد، اما كيف يفيق وتحب تحطو بحذاك في البيت في الكوجينه في بيتك في بيت الصاله. دونك وين انت وين هو. وماذا بيك يبدا حاجه مرتاحه خاطر الماكسي كوزي راهو سي با ان ترانزات ما تقدرش تحط فيه البيبي نهار كامل على خاطر اني با ادابتي البوزيسيون دو دو نتاعو. enfin position assise ou ظهره يابس. donc vraiment c'est pas bien pour le bébé, c'est juste les sorties. par contre في الدار les transats c'est très intéressant. تحطوا فيه و pendant la journée ينجم يرقد فيه، ينجم يقعد يتفرج عليك يلعب معاك و voilà c'est vraiment très intéressant le transat. ننصحكم تشريوه. الحاجه الاخرى اللي هي تشريوها مي بون ما كومش تستحقوها من الاول اللي هو الشيز اوت. دونك لا شيز اوت تبداو تستحقوها بارتير دو مومون او فوتر بيبي يولي يقعد وحده
c'est-à-dire vers 5-6 mois هكاكا و en même temps انت تلقاك بديت تتوكل فيه. دونك شيز اوت aussi c'est très intéressant على خاطر وقت اللي بيبي يولي يتحرك ويحب يدور وكل شيء سي فريمون تري ديفيسيل باش توكلو وباش يقدر يهد في فرد بلاصه. دونك شيز اوت هذيك سي فريمون معناتها ان اوتي امبيكابل باش تحط فيه البيبي نتاعك وتوكلو ان بليس ا بارتير دان سيغتان اج باش يولي هو بيدو يحب ياكل وحده تولي تقصلو دي بتي مورسو تحطهم قدامه فك البلاطو ويبدا ياكل وينجم يقعد عاقل غاديك نص ساعه ساعه غير ربع وانت هاكا في الكوجينه تدور مانك تحضر له مانك توكلو. ou tu peux faire aussi autre chose. Donc chez Hot هذيك تقعد لكم حتى شي 3 ans voire plus. Donc investissez في un bon modèle باش ما تتكسرش وخاطر فما لي الجرايه نتاعهم تتفاطس وفما لي يتكسروا فما ماهمش كونفورتابل. دونك انا جو فو كونساي باش تنفستيو في موديل باهي واذا كان غاليين عليكم توليو تشوفوا لي deuxième main. Donc انا personnellement chez Hot نتاعي deuxième main c'est la marque Brevi, la marque Cam ou voilà. Donc elle est en très bon état, je suis vraiment satisfaite, ça fait un bon moment on l'installe fille où je le trouve impeccable. Je l'ai eu يمكن à moitié prix hein. Donc vraiment c'est une bonne idée. N'hésitez pas à voir les sites ou les pages Facebook اللي فيهم هذوما les produits donc de seconde main. Je pense هذوك هما les investissements الكبار اللي تنجموا تعملوهم. نجم زاد نفكركم في تابي دي في اللي هو فريمون تري انتريسون. تبدا تحط فيه البيبي ملي هو عمره peut-être 2 mois ولا même أقل تحطوا في تابي دي في نتاعو تري انتريسون و en plus معناتها سي تري بون pour la santé du bébé. كيف تحطوا على ظهره خير ملي ديما في ترانزات والا ديما في كرسي de préférence ساعة تحطوا على ظهره ياك دابور باش يتعلم يدور من هنا ومن هنا و en plus il est libre de ses mouvements يجب يحرك يديه يحرك ساقيه. و جينيرالمون لي تابي دي في تلقى فيهم دي كولور محلاهم وتلقى فيهم حاجات معلقين دونك لعب كوم سا فوق من الفوق يبداو معلقين ينجم يلعب بهم ينجم يبدا يغزر لهم et ça va donc l'éveiller encore plus. تابي دي في حاجه باهيه برشا ويقعد يستعملها حتى كشي لين يولي يحبو حتى كشي لين يولي يمشي. انا تابي دي في نتاعي خديتو une bonne occasion mais c'était vraiment معناتها l'occasion très très bonne occasion presque جديد وحتى لتاوي بنتي حاطته ولا تنجم تلعب بيه. Voilà, donc j'espère que j'ai rien oublié. المرة هذه حكيت لكم على les investissements الكبار. Bon, enfin برشا حاجات مازال ما حكيتش عليهم. اليوم des investissements صغار que ce soit في البيت ولا في كوجينة كيما شوف بيبران كيما ستيريليزاتور كيما البيبي كوك برشا حاجات هذوكم en second lieu. Donc des investissements صغار. Si ça vous intéresse وتحبوا نعملكم عليهم une petite vidéo n'hésitez pas قولوا لي في الكومنتير والمره الجايه نعملكم عليهم une petite vidéo. mais pour le moment حبيت نوريكم شنو لي انفستيسمون اللي فريمون كبار لازم تحضرهم بالقبل. فوالا دونك اذا كان عجبتكم الفيديو هذه n'hésitez pas باش تعملوا لايك et de vous abonner à ma chaîne. voilà ciao.